بتحسوا إنه في أيام برمضان هادية ورايقة بطريقة مختلفة؟ بتحسوا إنه بيصير للبيت إحساس مختلف، تفاصيل صغيرة يمكن ما ننتبه لها كتير بس هي اللي بتصنع الراحة والدفء ببيتنا. أيام ما فيها ضجيج بس فيها دفى وراحة. برمضان أحيانا أبسط يوم بالبيت ممكن نصنع منه أجمل أجواء. السلام عليكم، أهلا وسهلا على أحلى متابعين. كيفكن يا صبايا؟ شو أخباركن؟ طمنوني عنكن. كيف أيامكن برمضان وكيف أجواءكن؟ احكولي عنا شوي. فلوج اليوم متنوع وفيه تفاصيل كتير حلوة، تفاصيل رمضانية هادية ورايقة عن أيامي وأجوائي. كتير بحب شاركها معكن وبحب أخذ رأيكن فيها كمان، فتابعوني للآخر وما تنسوا اللايك والشير. وإذا أول مرة عم بتتابعوني أنا راما وهي قناتي. إذا عجبكم المحتوى اشتركوا وفعلوا الجرس لحتى يوصلكم كل جديد. هاي الشجرة استلمتها من كام يوم وكنت طالبتها أونلاين. كتير حبيتها وحبيت شكلها، وطبعا أنا كنت متخيلة حابة أحطها وين بالشقة عندي، فظبطت المكان وهيأته وحطيتها. كتير كتير حبيتها، فشوفوها وقولولي رأيكم بالكومنتات. وأنا كتير انبسطت إنه عملت هذا التغيير قبل العيد حتى نكون داخلين على هيك أجواء عيد جديدة. في كمان تفاصيل تانية اشتريتها ورح ورجيكن إياها. اشتريت هدول المفرشين المدورين. بصراحة ما كنت محددة وين حابة أحطهم بس اشتريتهم، أنا بحب شكلهم عموما وبحب الديكورات الجديدة خاصة الزرع. اشتريت كمان قطاعة للعجين. كتير هي أنا بصراحة بتريحني وكتير كتير مفيدة وعملية. كمان اشتريت أزازة للزيت، هي شفتوا كيف شكلها عن جد كتير كتير حلوين وحبيتهم. وهي المجات ماما جايبتلي اياهن هدية بمناسبة رمضان، تعرفنا نحنا بنحب المجات. كمان اشتريت ستاند للكعك العيد والضيافة، بس أنا قلت ما رح ركبه هلأ، إن شاء الله رح ركبه بالعيد، يعني خليه هيك بكرتونته جديد. وهدول كمان هدية من ماما، ماما كتير بتحب تشتري هيك شغلات فبتجيب لإلها وبتجيب لي معها. حبيت كتير إنه أعمل تنسيق جديد لطاولة السفرة وإضافات بلمسات كتير بسيطة بس عن جد بتعمل فرق. بحب إنه أنا أكون محضرة السفرة هيك بهذا الشكل برمضان بالذات لأنه بتسهل علي. إذا عجبتكم الديكورات الجديدة اليوم اكتبولي بالتعليقات وشو أكتر زاوية حبيتوها. رحنا الأسبوع الماضي بخروجة بس هاي المرة قررنا إنه نحنا ما نروح خروجة مول ونروح وسط البلد. طبعًا القاهرة مليانة أماكن سياحية. كل مرّة بتروحوا لمكان تكتشفوا اكتشافات جديدة. طبعًا هذا المكان مو اكتشاف يعني، بس هذا المكان معروف جدًا هو مسجد الرفاعي. فنزلنا هونيك وتمشينا شوي وصوّرنا وبعدين دخلنا نصلي العصر بالمسجد. أجواء روحانية كتير كتير حلوة ومريحة نفسيًا. المكان نفسه حلو كتير. وتقريبًا بيبقى مفتوح للزيارات لغاية الساعة 16:00 أو 17:00. فالمكان عن جد يستحق الزيارة. طبعًا إحنا دخلناه متأخرين، يعني دخلناه على السريع، إحنا داخلين نصلي، فما دخلت المقابر الملكية لأنه هو في كمان
قسم منه مقابر ملكية. أنا نزّلت لكم الvlog أو الفيديو هاد لحاله قبل كام يوم، فيكن تشوفوه وتتفرّجوا عليه وتعرفوا تفاصيله. المكان يستحق الزيارة، وأي حدا بيزور مصر لازم ييجي لهي المنطقة، هي خلف القلعة، حي الخليفة. حتلاقوا إنه المكان مليان تاريخ، وبتقدروا إنه أنتم تنبسطوا، وسياحة عن جد كتير حلوة. خلّصنا تمشاية هون وتصوّرنا وكل شي، وبعدين قلنا لحتى نروح نشوف حنفطر وين بما إنه نحن صايمين. حتلاقوا إنه أجواء رمضان بمصر كتير حلوة ومميزة، موائد الرحمن بكل مكان، الزينة، الفوانيس، الأضواء، وبالإضافة إنه هو شعب يعني عشري وبيحب الخير كتير. بتحسّوا حالكم أنتم حتى لو بالشارع وصايمين، أي حدا ممكن يقدّم لكم مي وعصير وتمر. عن جد أجواء مصر كتير حلوة برمضان. طبعًا الولاد أصرّوا ياكلوا بيتزا، أنا ما كتير يعني باحب أفطر على بيتزا، بس إنه إحنا نازلين وقلنا حتى هن ينبسطوا. بس خلّصنا وقعدنا نتمشى بشوارع وسط البلد، بعدين قعدنا على قهوة لحتى نشرب قهوة. أجواء عن جد كتير حلوة، الهوا حلو. ضلينا هيك عم نتمشى لحد ما وصلنا لجامع الكيخيا، صلينا فيه العشا وصلينا القيام والوتر، وبعدين كمّلنا تمشاية. ومتل ما أنتم شايفين هي أجواء مصر. راح أحضّر سمكة مشوية بس تتبيلة ولا أطيب من هيك عن جد. أنا شاركتها معكم لإنه لازم تجربوها. أول شي حطيت بصل كتير، طماطم كتير، على فكرة الكميات هي حسب الرغبة، مشان هيك أنا مو محددة لكم إياها. قطّعت كمان ليمونة بالقشر تبعها وحطيت فصوص توم، وراح ضيف خضرة، يعني بقدونس، كزبرة، كمان في معها شوية شبت. بتذكّروا خضرة المحشي تبع التحضيرات؟ استفدت منها كتير لإنه هي كانت بالعلبة وجاهزة. كمان أنا كنت حاطة معها كرفس. تبّلتها بقى ببودرة ثوم، بودرة بصل، بابريكا. طبعًا أنا عم باعمل كمية من التتبيلة لإني راح استخدمها أكتر من استخدام، وحتى لو اتبقى عندي شوي ممكن عادي أحطّن بكيس وبالفريزر. ضفت كمان زنجبيل ورشّة من الفلفل الأسود أو فلفل أبيض. والمكون تبعي اللي أنا كتير باحب ضيفه وبيعمل إضافة رهيبة جدًا، بهارات المسالة، طعمها ولا أروع من هيك. رح ضيف كمان خل تفاح، حطيت معلقتين كبار يعني ما كترت. وضفت كمان مقدار فنجان صغير من زيت الزيتون، الملح حسب الرغبة. والكينج بهاي التتبيلة هو المستردة. المستردة بتتبيلات الأسماك بيعطيها نكهة كتير طيبة ومميزة. قوام التتبيلة ما بدي إياه يكون ناعم كتير، يعني بدي إياه يكون فيه قطع من الخضار اللي أنا طاحنتها. مقطعة بطاطس وبصل بحب حطّن أنا تحت السمكة نفسها بالصينية، وبنفس الوقت بيبقى نكهتُن طيبة مع التتبيلة. حضّرت الصينية اللي رح أشوي فيها السمكة، فأنا حطيت البطاطس وبعدين جبت السمكة وغيّرت رأيي، كنت حابة أعملها مقفولة وبعدين فتحتها وشِلت العضمة اللي بالنُص وحطيت التتبيلة عليها من فوق.
طبعًا وأول ما بدأت بتحضير التتبيلة أنا شغّلت الفرن لحتى يكون مُحمّى مسبقًا، وهيك الصينية جاهزة دخّلتها الفرن وبس تستوي طبعًا بشغّل عليها الشواية من فوق وبس هيك وما بتاخد وقت كتير بالفرن، يعني بخلال ساعة بلاقيها صارت جاهزة. وبهذا الوقت قلت لحتى أحضّر تتبيلة الرز الصيادية، فقليت بصلاية لحتى احمرت صارت بهذا اللون البني، ضفتلها معلقة عسل أسود لحتى تعزّز لي اللون، وكمان بتضيف نكهة حلوة، بتعمل هيك تعادل لذيذ وبتعطي نكهة كتير طيبة جربوها. حطيت معلقة كبيرة مليانة من تتبيلة السمك اللي أنا عاملتها، صدقوني ما في أطيب منها، بضيفها بكل شي، ما رح تتخيلوا أنا بشو رح استخدمها كمان كملوا معي. ضفت الرز البسمتي أنا غاسلته ونقعته وراح قليه مع البصلة والتتبيلة اللي أنا عاملتها. ضفت معلقة صغيرة من المصالة لحتى تعزز لي النكهة أكتر وتعطي نكهة طيبة للرز. قليتن كلياتن متل ما شفتوا تقلاية محترمة وتركتن على جنب. قبل أذان المغرب بنص ساعة رح ضيف المي وشغل عليه لحتى يكون الرز على أذان المغرب سخن من دون ما أضطر إني أنا سخنه مرة تانية. هيك يعتبر أنا الطبخة عندي جاهزة، وبنفس الوقت أنا قبل بيوم منظفة الشقة، فهذا الوقت كتير حلو إني أنا استغله وأعمل شي أنا بحب أعمله، يعني مثلا اقرأ الورد تبعي، احضر برنامج أنا بحب أحضره، التنظيم عن جد كتير بيريحنا. باقي على أذان المغرب تقريبا نص ساعة فإجيت شغلت النار على الرز ورجعت عطيته هيك تقليبة لحتى سخن تماما وبعدين نزلت عليه بالمي. هيك رح أترك الرز يستوي، طبعا بتركه على نار عالية حتى يتشرب، وبس يتشرب بوطي عليه وراح أحضر سلطة الطحينة اللي هي رفيقة السمك. حطيت طحينة لا على التعيين يعني وضفت معلقة صغيرة من التتبيلة اللي أنا محضرتها تبع السمك، عصرة ليمون، طبعا قد ما انتوا بتحبوا تحمضوا حمضوا، أنا حطيت نص ليمونة كاملة، والملح طبعا حسب الرغبة بس أنا باخد ببالي إنه أنا ضايفة ملح بالتتبيلة نفسها تبع السمك، رشة من الفلفل الأسود وحطيت كمان شطة، والشطة هي حسب الرغبة. ضيف الماء بقى بشكل تدريجي وببلش إني أنا بالويسك قلبه بسرعة لحتى أوصل للقوام اللي بدي إياه. لازم ما تكون تقيلة كتير لأنه هي لما بنتركها على جنب أو بتدخل براد بتتقل. هلأ الرز هيك دخل بمرحلة التهداية وطيت عليه وضفت له زبيب وهي إضافة اختيارية بس طعمها كتير كتير طيب. وضفت له كمان من الخضرة اللي هي عبارة عن كزبرة بقدونس شبت وكمان كرفس كتير، يعني ما رح قلكن بس عن جد كتير هي الصيادية بهاي الطريقة أو سموها رز مبهر، شو ما بدكن تسموها سموها أكلة راقية جدا جدا وخاصة بالعزومات وكمان بالأعياد. ولما طلعت السمكة من الفرن بعد ما استوت وتحمرت زينتها برشة خضرة مفرومة بقدونس كزبرة شبت، اه أي شي عندكن حطوه، متل ما بيقولوا العين بتاكل قبل التم. إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. نطلع الأبطال اضرب. وانطلق مدفع الإفطار أذان المغرب. وأحلى وقت عندي بعد صلاة التراويح بعد ما نكون خلصنا تعب اليوم كله كل واحد خلص شغله
فنتجمع نقعد نشرب فنجان القهوة، ناكل قطعة حلو. زوجي كان جايب لنا حلويات مصرية أصيلة من إتوال، كنافة بالمانجا، وفي طبق تاني هذا جديد اسمه ليالي المحروسة. ليالي المحروسة يعني بصراحة فاجأني، لأنه طعمه كتير كتير طيب. هو عبارة عن طبقة كيك غرقانة حليب وناعمة ودايبة، فوقها طبقة كريمة، وفوقها طبقة كنافة، ميكس رهيب. طبعا كنافة بالمانجا شهادتي مجروحة فيها، لأني أنا كل رمضان إذا ما اشتريت كنافة بالمانجا لازم أعمل بالبيت كنافة بالمانجا. وهي هاي ليالي المحروسة هتلاقوا إنه قطعة الكيك تحت مسقسة وغرقانة حليب، وبنفس الوقت هي السكر فيها كتير هادي. عن جد لازم تجربوها. حبيت اليوم أعمل أكلة تكملة مع بقية السمكة المشوية اللي حضرتها قبل بيوم، فقررت أحضر البايلا. البايلا لتحضيرها كتير كتير سهلة. حطيت معلقتين كبار زبدة على معلقة زيت، نزلت عليهم ببصلة مفرومة صغير ومعاها فصين توم، وبعدين رح بلش إنه أنا تبلها. بحب تبل البصل وهو عم يتقلى زنجبيل، بودرة توم، بودرة بصل، وكمان رح قلبهم هيك فبتحسوا إنه في روايح عم تطلع والزبدة عم تسخن وسايحة. ضفت عليهم قطعتين سمك فيليه هيك مقطعين صغير مع أصابع كابوريا، قليتن منيح، وبعدين رح ضيف عليهم معلقتين كبار مليانين من تتبيلة السمك اللي أنا حضرتها قبل بيوم. رح تخلي طعم البايلا بمكان تاني. نقليهم على النار منيح، وبعدين ننزل بالرز. أنا ما كترت كتير، يعني أنا بدي إياها تكون أكلة يوم. قليت الرز كتير منيح، وبعدين حطيت عليه رشة فلفل أسود صغيرة، ممكن فلفل أبيض. نزلت عليها بالمي. الرز أنا حابة لكم إنه أنا عاملة ميكس بين الرز المصري والرز البسمتي اللي هو البني. كان عندي كيس سي فود فطلعته من الفريزر، نضفتهم كتير منيح ومع عصرة ليمون، وبعدين بلشت إني أنا وزعهم. وعندي كمان بلح البحر اللي هو الأسود هاد الكبير، كمان نفس الشي غسلته كتير منيح ونضفته. بلشت إني أنا أحطهم بهاي الطريقة فوق الرز. رشة بازاليا، إذا عندكن جزر حطوا، إذا حابين تضيفوا كرفس حطوا، يعني شو ما بتحبوا تضيفوا خضار ضيفوا. بس وغطيتن ورح اتركن لحتى الرز يتشرب. ولبين ما الرز يستوي بهالوقت رح حضر شوربة بلح البحر الكريمي. وتذكرت بعدين فجأة إني أنا ما حطيت على الرز ملح، فرجعت حطيت رشة ملح وحطيت رشة مي سخنة شوي بس لحتى ينزل الملح جواها. وكتير منيح إني أنا حاطة رز بسمتي لحتى الرز ما يعجن. بس وغطيتها ووطيت عليها لحتى تستوي. فبالطنجرة اللي أنا حطيت فيها زبدة وزيت لحتى أحضر الشوربة، حطيت باقي البصلاية المفرومة مع فص ثوم ورشة ملح، لأنه أنا ما بدي البصلة تاخد لون. رح تبلها كالعادة بودرة ثوم، بودرة بصل، بس ما رح اختار أنواع توابل تغمق الشوربة، وكمان رشة زنجبيل، وإذا في زنجبيل أخضر بيبقى النكهة أطيب بكتير. حطيت باقي السي فود الكيس، وحطيت كمان بلح البحر، ورح بلش إنه أنا أقليهم مع الزبدة والبصلة لحتى ياخدوا هيك لون ويشربوا التوابل. كتير كتير هاي الخطوة مهمة. وبعدين نرجع للتتبيلة هاي اللي قلتلكن عليها، أنا عملت منها كل شي. رح ضيف كمان معلقة كبيرة أو باقي التتبيلة بالشوربة نفسها. رح قليهم مع التتبيلة اللي أنا كنت عاملتها للسمك. بعدين رح حط معلقتين كبار، ما بدي كتر دقيق، وبلش إنه أنا قليهم لحتى لاقي الدقيق كلياته اختفى. وبس اختفى الدقيق نزلت عليه بالحليب، يعني تقريبا أنا حطيت نص لتر حليب كامل.
لازم ضل عم قلبه لحتى لاقي قوامه تقل، وبعدين ببلش بقى ظبط القوام تبعه. يعني مثلا ممكن تضيفوا شوربة سمك أو إنه تضيفوا مي. أنا بحبها تكون خفيفة شوي فبضيفلها مي، وهيك السي فود اللي جواها والبلح رح ينزل النكهة بالشوربة نفسها. بعد ما استوى الرز تماما، تكة أخيرة حطيت معلقتين زبدة وزعتهم فوق الرز وتركتهم بالبخار لحتى يذوبوا، وبس هيك. زينتها بخضرة مقطعة بقدونس وشوية شرائح ليمون وسلطة جنبها وشوربة. غدا كتير طيب، سهل وسريع، وما بياخد وقت أبدا، غير إنه هو مميز جدا. إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. اضرب! وانطلق مدفع الإفطار أذان المغرب. كنت صاحية هيك والجو رايق وما عندي تحضير غدا، ما عندي شي، فقررت إنه القرعية اللي عندي إنه خلص حان وقت إنه أنا أحطها بالفريزر. فأول شي رح بلش إنه أنا شيل البزر منها، وبعدين بقطعها. وطبعا ما بنغسلها بالمي، لأنه أنا قبل ما أقطعها مسحت القشرة من برا كتير منيح ونضفتها، وبعدين بلش إنه أنا أقطعها بهاي الطريقة. يعني بعد ما تتقطع ما له محتاج ينغسل أبدا. البزر طبعا تقدروا إنه أنتوا تعملوا فيه اللي بدكن، يعني فيكن تنشفوه تاكلوه، مفيد جدا. بعد ما قطعته حبيته بالأكياس، بحب حط على قد الأكلة، وبعدين بجيب أي شفاطة وبلش إنه أنا أسحب الهواء من الكيس. هاي الطريقة كتير آمنة إنه أنتوا تحفظوا فيها أي نوع خضار: كوسة، جزر، سبانخ، خضرة، بقدونس، أي شي، بس المهم إنه تفرغوا الهواء منها تماما لحتى ما يدخلها تلج جواها. بس وبحطها بالفريزر مباشرة، وما بيصير لها أي شي. بس المهم لما نطلعها من الفريزر ننزلها مثلا بالشوربة أو يعني نحضرها للطبخ مباشرة، يعني ما نتركها تفك تجميد، لأنه لما بنتركها تفك تجميد رح تفقد من الفوائد اللي فيها مع المي اللي هو رح يسيح وينزل. لهون بنكون وصلنا لنهاية فلوج اليوم، وقبل ما نختم قولولي شو أكتر لحظة عجبتكن أو أكتر مقطع بالفيديو. اكتبولي بالكومنتات، وإن شاء الله بشوفكم بفيديو جديد. ما تنسوا اللايك والشير، وبشوفكن على خير. سلام.